واحدة من أجمل وأصدق الجمل التي قرأتها على الإطلاق تقول: يفوز ذوي النيات الطيبة في النهايات مهما تعددت خساراتهم. أعظم سبب للتوفيق والرزق ليس ذكائك ولا شهادتك ولا علاقاتك أيا كانت، بل نيتك الطيبة الخالصة لوجه الله. خير الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيتكم في وصفة les dattes fourrées ولا les dattes farcies. كامل راكم يعني ولات في هذه الآونة الأخيرة يحطوها في مناسبات عدة. راح نشارككم اليوم بالوصفة نتاعي. voilà، هنايا كيما شفتوا معايا عندي تمر يكون نوعية مليحة وتكون الحبة كبيرة. كذلك راح نحتاج في الوصفة نتاعي راح نحتاج مزهر. مزهر انا كيما شفتوا معايا حطيت له شوية من البرتقال كان عندي باه يعطيه فقط هذيك النسمه. هذاك يعني نحتاجو باه نمسح الحبات نتاع التمر نتاعي. voilà، كما راكم تشوفوا راح نحاول هنايا نمسحهم حبه حبه. اول حاجة باه يعطيهم هذيك اللمعة، وثاني حاجة راح تخلي هذيك l'odeur نتاعو في الحبة نتاعنا. اذا هنا التمر راح ندير له une farce تكون باللوز، وهي la farce تتغير يعني تتبدل من نوع الى اخر. ممكن كل وحده تحب دير la farce ومقدورها يعني. وكذلك راح ندير la farce بالجوز، بحبات من الجوز. اذا هنا من الحبات نتاعي حبه حبه حتى مسحتهم كامل ووجدتهم معايا. ونحب انا وانا نمسح فيهم نحب هكا نقلشهم، نحطهم هكا في بلاطو هكا باهي ومنا déjà هكا برك يشهيو الصراحة. الان راح نبدا نفتح الحبة وناخذ هذيك العلفه اللي لداخل، ولا كل واحد واش يقولها. يبقى هنا الحبة على قلت لكم تكون حبه كبيرة وتكون من النوعية المليحه وتكون شاده روحها، يعني ما نجيبوش هذاك اللي يكون معسل بزاف. اول حاجة رايحة يجي المنظر تاعو مش مليح، وثاني حاجة كذلك راح يعذبكم يعني في العمل نتاعكم. الحبة لازم تكون شاده روحها. اذا هنا خلصت الكمية اللي عندي كامل. هاد la commande يعني اللي كومونداتها عليا حبت تكون يعني الموديل قالت لي ديري واش حبيتي انتي، يعني حاجة اختيارية. درت واش جا في بالي انا، ان شاء الله يعجبكم انتم ويعجبها هي تاني. كذلك هنا حبيت يعني نوه انه الحبة يعني كي تخدموا وتحبوا تكلاصيو الحبة نتاعكم خيروا نوعية شوكولاتة تكون مليحة. voilà هذه هي. بديت لهنا ب la farce نتاعنا تاع اللوز. احتجت لهنا كمية تاع اللوز، انا عندي هنايا 250 غرام ودرت معاها 250 غرام لهنا. كذلك درت معاها سكر glacé، ونحتاج كذلك جلوكوز وكمية من ماء الزهر. أول شيء رايحين نبداو هذاك اللوز والسكر نتاعنا والجلوكوز داك نحطوهم في خلاط هكا، نميلونجيوهم مع بعضهم هكا باه تكون لنا هذيك العجينة. راح نضيفوا ماء زهر حتى نتحصلوا على عجينة تكون طرية معنا. راح تشوفوا العجينة يعني كيف تكون طرية. voilà، بعد ما خلطت سكر glacé مع اللوز، دوك راه حطيت جلوكوز وحطيت ماء زهر باه نلم اللوز نتاعنا، يعني عجينة اللوز نتاعنا. حاجة ولات tendance البنات، كامل عادو يدومونديوها في هنا. نسيت ما قلت لكمش قطعه تاع زبدة هكا باه تخلينا العجينة تقعد دائما طرية معانا. voilà، هاو القوام تاع العجينة تكون طرية وما تتلاصقش. في نفس الوقت. كما قلت لكم عاد حاجة tendance، عادوا الناس يطلبوها بزاف، يحطوها يعني كل واحد كيفاه présenter ها. كاين اللي يديرها في الدخلة، نقولوها مثلا عندك fiançailles ولا كي يجيو هذوك المعارضين تاعكم في الباب تلاقيوهم بحاجة كيما هكا، حاجة présentable. وكذلك في الزواج، يعني في الاعراس يحطوها في النص تاع la table. Voilà، هنايا راني شكلت هاد الحرابيش. الحربوش درت فيه 20 غرام، وحاولت ندير هاد الحربوشات هكا ونبدا ن farci بهم التمرة نتاعنا. علاه قلت لكم للناس اللي تحب دير المشاريع، هنا اللي تحب يعني تخدم، قلت لكم يعني السعر راح يكون حسب يعني المواد اللي استعملتيها. عندنا هنايا التمرة انا درتها باللوز، درت بالجوز، درت بالشوكولا. درك و ça dépend على النوعية تاني تاع الحاجة اللي خدمتي بها. شوكولا كاين فيها وعليها، كاينه المليحه وكاينه اللي نص نص، يعني كل واحد واش يستعمل. Voilà، هنا راح نحشي حبه تاني بالجوز. يعني وملاحظة انا من عندي، يعني قداه شحال يعني وانا نخدم فيهم، هو التمر كما نقولها ال datte fourrée، ال goût تاعو الذوق تاعو بالنسبة ليا انا حبيته بزاف في الجوز. في الجوز هو من بكري من زمان يمشي مع التمر نتاعنا في اي حاجة، سواء في المقرود، سواء في البراج ولا، المهم يمد ذوق يعني رائع. انا ما نعطيكمش، حمصت المكسرات نتاعي كامل، شريتهم شوية شوية وحطيت حمصتهم، سواء مش ما نخليهمش بزاف، غير واحد 4 ثواني هكا، 4 دقائق عفوا. هذيك 6 سما juste ما خليت ال four تاعي يسخن. Voilà، خرجتهم معكم لهنا، راهم شوي برك حمارو. Voilà، وراح نبدا نحطهم قدامي، نبدا نحط كل شيء واش راح نستعمل، ونبدا بسم الله في التزيين وفي الديكور اللي décidé ت نديرو. هنا شوكولا خيرت 3 انواع، يعني 3 goûts. لهنا عندنا بالحليب، وعندنا بالكاكاو noir، استغفر الله العظيم، وعندنا كذلك pistache. Voilà، ناخذ هذاك ال cordon فقط وناخذو بالحبه ونبداو ن glacer وها بالشوكولا نتاعنا. انا حطيت الشوكولا نتاعي في ال micro-ondes، يعني دابت معايا احسن، واللي ما عندهاش تقدر دير bain-marie فقط. حاولت ندير لها تشكيله يعني منوعة من كل حاجة. وفي الحقيقة اخيرا كي شافتها كلشي كانت فرحانة بها وعجبتها، والحمد لله رب العالمين. حبيت هنا نزيد ندير لمسه، يعني نحط nacré تاعي. جبت nacré يكون ما بين doré ولا l'argent، يعني في ال blanc. مسحت به باه يزيد يمد الحبة نتاعي لمعان. واخيرا حنزينهم بهذا الورق النسيم اللي عاد ثاني راهو tendance، نلقاوه في الحلويات نتاعنا، ونلقاوه كذلك هكا في الشوكولا، في التمر نتاعنا. Voilà، اما الحبات هادو زينتهم ب la pâte à sucre، درتها يعني درت غير في les moules برك سيليكون، درت هاد les fleurs، وكذلك هاد الريشة تاني راهي tendance البنات، نديرو بها المخبز، نديرو بها الكعكات، شحال من حاجة. وحطيت لهم اللمسة هذه تاع ال doré، انه ال doré دوك راهو تاني معانا في كل مكان. Voilà، هذا هو ال moule تاعنا تاع السيليكون اللي درت فيه الريشات، راهو tendance. كذلك هذا ال moule تاني درت به les fleurs. L'essentiel نتوما ديروا الحاجة اللي تحبوا. اما اصحاب المشاريع بدون يعني كلام رايحين لازم يعني يوفروا الامور هذه عندهم بالحاجة. هنا الحبات هادو حبيت نزيد نديرهم لها بالمكسرات. اصحاب المشاريع ملاحظة فقط، مش كل شيء راح يجينا بالساهل ولا يجينا مرة واحدة، ولا تقولي انا ما نقدرش وما عنديش الامكانيات معليش. انا نشفى لها نهار بديت les gâteaux ما كان عندي والو، يعني الصراحة بديت بحاجة زوج، نخدم بالشي اللي عندي، ن présenter ال modèle نتاعي، كي يعجب الناس ويحبوا يديروا كاش موديل ولا يجيبوه لي نديره لهم، كي نجيبه نديره لهم ما نلقاش عندي هذيك الحاجة نروح نشريها. chaque fois كل ما نجي ندير موديل نشري حاجة، كل ما نجي ندير موديل راح نتلاموا عندك ال matériel تاعك كامل تاع les gâteaux، يعني ما تفشليش خلاص، دائما بالحاجة فقط راح تقدمي خطوة لقدام. بالنسبة كذلك للسعر البنات، السعر هنايا انتوما كما قلت لكم والمكونات نتاعكم، السعر راهو ما بين 7000 الحبة حتى 10000، وكاين حتى اللي راهم حاسبينه 12000، يعني كل واحد والمنطقة اللي راهو فيها، وكل واحد واش يشوف في روحه واش خاسر ومنا، لأن هاد الأمور فيها بزاف تدخل. كاين حنا درك وقتنا تاع درك عادوا يهتموا كذلك بالبرستيج، يعني مش راح نخدم لك انا التمر ونجيبه لك في باطا هكاك برك، انت بعد انت يعني اي وحده تحب حاجة هكا تكون présentable. اذا هنا les boîtes اللي تحطوا فيهم راهم غاليين البنات، ما همش حاجة اللي رخيصة ولا يعني روحوا دوروا في المحلات ما بقاتش حاجة رخيصة، راه كلش بسونتو يعني الصراحة. اذا هنا ديروا حساب كلش، حساب la boîte، حساب les fleurs، حساب واش راكي خاصة واش l'essentiel. حبه قلت لكم راهي ما بين 7000 حتى 10000، وحتى يعني حسب يعني la farce وحسب واش درتي فيها. كاين اللي يحب حتى يحشيها ب la pâte هذيك les gâteaux، يعني اللي ما يطيبش هذاك بنيون ولا هذاك ثاني قال كل هذا وصومته. اذا هنا راني خلصتهم حطيتهم لها في la boîte نتاعها وجات داتهم، كانت فرحانة بهم والحمد لله رب العالمين. نتمنى كنتوا يعني شاركتوني هذا الفيديو يعني، كانت عجبتكم يعني la recette، وراح نلاقيكم في فيديوهات جديدة أخرى إن شاء الله. كان هذا هو التزيين بهاد la fleur وربطة فقط، وهذه هي منعتكم هنايا les modèles حبة حبة، وراح نتلاقاكم في فيديو مقبل إن شاء الله. في أمان الله.